السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي عزيزاتي، نتساءل زعتر أم جوافة لعلاج السعال؟ والصواب هو بكليهما، إذ أنه الزعتر الذي يرأس القائمة المعتمدة لأمراض الشتاء في الموروث الشعبي والطب البديل، هو بالفعل أقوى مضاد فيروسي ومقوي للمناعة على المدى الطويل. يصرف لكل الشرائح بكافة الأعمار، للسعال الجاف خاصة ولتنشيط المناعة عامة، فيما عدا الحوامل ومرضى الضغط الدم المرتفع، وفي حالة اشتداد الحمى ولمرضى الربو يحظر تناوله في فترات الأزمة الصدرية، وذلك لتسببه في تكوين البلغم الكثيف جراء حرب المناعة ضد الفيروسات. لذا نسارع في علاج هذا العرض الجانبي للزعتر بأوراق الجوافة واللبلاب، تلك العشبتان المستخدمة للسعال الرطب، لأنه فعال لإذابة البلغم المتكون. وعليه أعزائي، فإن الوصفة المثالية تكون هو بتناول الزعتر ل3 أيام، ونتبعها بتناول الجوافة ل3 الأيام التي تتلوها 3 مرات باليوم. أعزائي، وكان هذا لليوم. الوصفة هي لشفاء السعال، ودامت لكم صحتكم وسعادتكم، وكل هالأوقات تقضونها في حسن الحال. والسلام عليكم.